الو فالسلام عليكم خوتي الطلبة. اليوم ان شاء الله غادي نحاول نكمل لكم لي ميثود دانتيغراسيون كما شفنا في الميثود الاولى اللي شفنا فيها ديال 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 اي بي بي اللي هي انتيغراسيون باغ بارتي ديال المكمل بالاجزاء. دابا غادي نشوفو ان شاء الله انتيغراسيون باغ شونجمون دو فاريابل، هي غادي نديرو المكاملة بتغيير متغير. فهي راه ساهلة، فيكفينا نتبعو واحد تروا زيتاب. الوغ بالنسبة للإيطاب الأولى كنديرو واحد تي تنديرو تغيير متغير. هنايا كنديرو واحد تي كيعطينا يو لي إكس، واحد إكس كيعطينا يو لي تي. الوغ فاش كيعطينا هاد يو لي تي كنشدو أن هاد إكس كنديرو الاشتقاق، هي اللي هو دي لي إكس، هي غادي نديرو الاشتقاق لهادي. ابخي كنبدلو لي بورن، بحال دابا لي بورن اللي كان عندنا بالنسبه لاكس كان عندنا ا بي، غادي نبدلوه دابا غادي يوليو شونجمون فاريابل، غادي نديرو تي. الوغ شنو بالنسبه لشونجمون فاريابل غادي نبدلو هاد ا بي يو لي ا لي بي. بالنسبه لهاد الايطاب ما مفهومينش. الوغ باش نفهمو غادي نديرو اكزومبل. الوغ غادي نديرو واحد دو اكزومبل لا 3 باش نفهمو هاد لي ميثود اللي قلت لكم دابا. الوغ نديرو واحد الاكزومبل الاول اللي هو نقدروا نسميوه ا. بالنسبه ل عندنا سيدي الانتيغرال من 4 1 ديال 1 موان جذر مربع تي سور جذر مربع تي ديالو تي. قالك حسب ليا سيدي الانتيغرال، فهذا راه باين اون فوا تيبان لك جذر مربع 3 هكا غادي دير شونجمون دو فاريابل. الوغ هنا اش غنديرو؟ غنتبعو هاد لي زيتاب اللي عندنا هنايا. بالنسبه للايطاب الاولى شنو قلنا؟ نديرو تغيير متغير. غنديرو ان حنا عندنا هنا تي، عندنا جذر مربع تي وجذر مربع تي. الوغ غنديرو واحد اي كيعطينا جذر مربع تي. الوغ درنا تغيير متغير، درنا واحد اي كيعطينا جذر مربع تي كتكافئ. الوغ تي شحال كتساوي هنا الدراري؟ الى دخلنا هنا باو كاري وهنا باو كاري غتمشي هنا الجذر مربع تبقى لنا غير تي اللي هي هادي، وهنا تولي لنا اي او كاري. الوغ درنا المرحله الاولى. المرحله الثانيه اش نديرو؟ غنديرو ديليتي الاشتقاق ديال هادي. ديليتي شحال كتعطينا هنايا؟ كتعطينا شحال يو او كاري بخيم، هي دو يو بالنسبه لي دي يو. الوغ بالنسبه للايطاب الثالثه اش نشوف؟ الايطاب الثالثه غادي نشوفو فيها لي بورن. عندنا بالنسبه لي بورن ديال تي شنو هما؟ عندنا هو 4 1، ولكن بالنسبه لي بورن ديال يو ديالنا حنايا اشنو هما؟ شحال عندنا الدراري؟ عندنا ان اي كتعطينا جذر مربع تي. الوغ شنو هما لي بورن ديال اي؟ 4 غادي نعوضوها هنايا، تولي عندنا جذر مربع 4 هي 2 وجذر مربع 1 هي 1. الوغ غادي نحسبو الانتيغرال ديالنا عادي اللي هو غادي تولي عندنا ا كتساوي الانتيغرال. هما لي بورن جداد اللي درنا بهم شونجمون دو فاريابل. عندنا هو 2 1 ديال عندنا 1 موان جذر مربع تي. شنو هو جذر مربع تي؟ هنا هو اي موان اي سور جذر مربع تي اللي هي اي دي دو اي. دي تي هنا شحال كتساوي؟ دي تي الدراري هنايا درناها هنايا شفتوها. دي تي شحال كتساوي؟ دو اي دي دو اي. الوغ غادي نكملو، تولي عندنا الانتيغرال من 2 1 ديال 1 موان اي سور اي فوا دو اي دي دو اي. الوغ كما حنا غادي تبان لنا غادي نسامبليفيو اي مع اي، غتولي عندنا لانتيغرال لي بورن 2 1 ديال هاد غادي نعملوه، غتولي عندنا جوج 1 2 موان 2 اي دي دو اي. فهذا غادي نحسبو الانتيغرال ديالو بسيط، فهو عباره عن نديرو البريميتيف ديالو. شنو هو البريميتيف ديال 2؟ البريميتيف ديال 2 هو 2 اي، عندنا هنا المتغير هو اي ناقص بالنسبه ل 2 اي شنو هو البريميتيف ديالو؟ فهو 2 اي او كاري سور 2.
بالنسبه للبريميتيف راه شفناهم في لي فيديو الاولين. الى ما كنتيش ضابط لي بريميتيف رجع للفيديو الاول غادي تلقاهم. بالنسبه لي بوغ ديالنا حنا عندنا 2 اي 1. الوغ هنايا غادي تسامبليفيا 2 مع 2 غتبقى لنا هنا يو او كاري، غادي تولي عندنا هنا تولي كتساوي هي 2 يو موان يو او كاري، ولي بوغ ديالنا هما 2 1. غادي يبقى غير الكالكول بسيط، غتولي عندنا 2 فوا 2 هي 4 موان وعندنا يو او كاري هي 4 تولي ناقص هادي هي 0 غتولي عندنا 1 2 في 1 شحال دري 2 في 1 هي 2 وعندنا ناقص شحال 1 او كاري هي 1. الوغ غتعطينا هنا 0 غتولي عندنا هنا ناقص 2 زائد 1 اللي هي ناقص 2 زائد 1 اللي هي ناقص 1. الوغ لانتيغرال ا شحال كيعطينا ناقص 1. فهذا الاكزومبل الاول. فما فهمتوش غنحاولوا نديرو اكزومبل. الوغ بالنسبه للاكزومبل 2 غنسميو واحد بي. الانتيغرال لي بورن ديالنا هما 1 2 ديال اكسبونسيال لا بويسونس اكس sur 1 plus exponentielle à la puissance x d de x. Sinon c'est le 0. الوغ فنديرو هادوك المراحل اللي درنا لي زيتاب قبيله. غادي نديرو تغيير متغير، نديرو واحد تي تيكال اكسبونسيال بويسونس اكس. الوغ اكس دي شحال كتعطينا هنايا، دخلنا لين هنا تولي عندنا لين دو تي. غادي نديرو الاشتقاق ديال هاد اكس اللي هو دي دو اكس، هادي يعطينا واحد على تي دي دو تي. غادي نحدو لي بورن بالنسبه لاكس، لي بورن اللي عندنا هما دو ان. الوغ لي بورن ديال تي شنو هما؟ عندنا دو تي كتعطينا اكسبونسيال بويسونس اكس، الوغ غادي نعوضو اكس بدو غتعطينا اكسبونسيال بويسونس دو، هنا غادي نعوضوها بواحد اللي هي اكسبونسيال، فهما لي بورن جداد هما هادو. الوغ غادي تولي عندنا بي شحال كتعطينا، عندنا لي بورن جداد هما اكسبونسيال بويسونس دو و اكسبونسيال. فعندنا الاكسبونسيال بويسونس اكس هو تي، غتولي عندنا تي على ان بلس تي فوا شنو هو دي دي اكس؟ الدراري دي دي اكس هو ان سور تي فوا دي دو تي، ان سور تي فوا دي دو تي. شتو لكم هنا نسمبليفيو تي مع تي، غتولي عندنا هنايا غتولي عندنا اكسبونسيال بويسونس دو اكسبونسيال ديال 1 sur 1 plus t d de t. alors كنعرفو حنا الدراري في البريميتيف كنعرفو بان اي بريم على اي شنو هي البريميتيف ديالها؟ هي لان ديال القيمه المطلقه ديال هداك اي. الوغ هادشي اللي نديرو هنايا، الا مشينا درنا الديريفي ديال هادي غادي يعطينا هادي. الوغ راه فيه باينه الا درنا الديريفي ديال هادي تعطينا هادي. فنكملو شنو غادي تولي تعطينا بالنسبه ديال الاصل، فهي تولي عندنا هي لين ديال لا فالور ابسولو ديال 1 بلس تي ديال اكسبونسيال بويسونس 2. هنا عندنا اكسبونسيال غادي تولي تعطينا شحال تعطينا، نعوضو بلول باكسبونسيال بويسونس 2 غتولي عندنا لين ديال 1 بلس اكسبونسيال بويسونس 2 موان لين ديال اكس 1 بلس اكسبونسيال. غتعطينا غتولي علاش حيتي لا فالور ابسولولي. بالنسبه لا فالور ابسولي كما كنعرفو ان موجب اكسبونسيال بويسونس 2 موجب، هذا زدنا عليه هذا فهو راه موجب. بالنسبه حتى لهنا عندنا واحد موجب زدنا عليه الاكسبونسيال اللي هو موجب غادي تبقى موجب. الوغ اش كنعرفو حنا الدراري عاوتاني كنعرفو بان لين ديال ا فوا موان لين ديال بي شحال كيعطينا هو لين ديال ا سور بي. الوغ هادشي اللي نديرو هنايا غتولي عندنا تعطينا لين ديال هذا هو ا اللي هو 1 بلس اكسبونسيال بويسونس 2 سور 1 بلس اكسبونسيال. فهذا هو الحل ديال تكامل بي.
فنديرو ان اوتر اكزامبل نسميوه سي. نقولو عندنا واحد الانتيغرال من بي على دو او كاري زيرو ديال كوسينيس ديال راسين ضرب با اكس دي دو اكس. فنطبقو المراحل ديالنا، فهذا هو الانتيغرال ديالنا. فنديرو المراحل ديالنا شنو هما. غادي نديرو شونجمون دو فاريابل. بالنسبه للشونجمون نديرو على جذر مربع اكس. الوغ غتولي عندنا تي كتعطينا جذر مربع اكس كتكافئ بان عندنا الا بغينا اكس شحال يعطينا هنا هو تي او كاري. دخلنا باو كاري هنا او كاري هنا. غادي نديرو تاني لو ديريفي ديال هادي اللي هو دي دو اكس غادي يعطينا هو دو تي فوا دي دو تي. بالنسبه لي بورون ديال اكس شنو هما بي على جوج او كاري عندنا زيرو. الوغ لي بورون ديال تي شنو هما غادي نعوضو هنا عندنا بي على جوج او كاري جذر مربع ديال هادي شحال تعطينا. غادي نمشي لأسرة جذر مربع تبقى لنا هي بي سور دو، وهنا جذر مربع ديال زيرو فهو زيرو. الوغ لي بورون ديالنا جداد هما بي على جوج او زيرو. الوغ شنو سميتو سي. الوغ سي شحال يولي يعطينا. شنو قلنا لي بورون هما جداد هما بي على جوج زيرو. عندنا الكوس ديال جذر مربع اكس. وشنو هو جذر مربع اكس؟ قلنا الدراري قلنا جذر مربع اكس هو تي. الوغ غتولي عندنا تي وشنو هي دي دو اكس الدراري؟ دي دو اكس بالنسبه لدي دو اكس فهي دو تي فوا دو تي فوا دي تي هي دو تي فهي دو تي فوا دي تي. الوغ شحال تولي عندنا هنا؟ نخرجو جوج برا الانتيغرال تولي عندنا هي دو بي على جوج زيرو ديال تي فوا الكوس ديال تي. الدراري واش يمكننا نحدو سميتو نحدو البريميتيف ديال هاد الجوده؟ لا. الوغ شنو غادي نديرو اي بي بي هي انتيغراسيون باغ بارتي. واش قلنا لانتيغراسيون باغ بارتي اش كنديرو اي لي اكس في بريم دو اكس وهنا اي بريم دو اكس وهنا في دو اكس. عارفين البس. الوغ عندنا تي بولينوم وهذا هو اس. الوغ شكون اللي سابقه الدراري؟ شكون سابق؟ واش البولينوم ولا واش بي ولا اس؟ الوغ سابقه بي. غادي نسبقو تي. وعندنا لو ديريفي ديال تي هو ان. عندنا عاوتاني هنا الكوس دو تي. شنو هو البريميتيف ديال الكوس دو تي؟ غنديرو الدائره هنا. عندنا هنا السينيس هنا موان السينيس هنا الكوسينيس هنا موان الكوسينيس. الوغ قلنا الدراري بغينا الديريفي كنمشيو بحال هكا، بغينا البريميتيف كنمشيو بحال هكا. الوغ هنايا شنو هو البريميتيف ديال الكوسينيس؟ هو السينيس دو تي. اش قلنا كنديرو هادي في هادي ناقص الانترفال ديال هادي الانتيغرال ديال هادي في هادي. الوغ غادي يولي عندنا سي كيساوي نخليوها دو يولي عندنا هنايا يولي عندنا تي فوا سينيس دو تي ديال لي بورن ديالنا اللي هما بي على جوج زيرو موان الانتيغرال ديال بي على جوج زيرو ديال سينيس دو تي فوا واحد فهي سينيس دو تي. غتولي عندنا هي دو نعاودو نكتبو هادي هي تي فوا سينيس دو تي بي على جوج زيرو موان الدراري البريميتيف ديال السينيس شنو هو؟ البريميتيف ديال السينيس هو البريميتيف كنمشيو هكا الدراري. البريميتيف ديال السينيس هو موان الكوسينيس.
عندنا البريميتيف ديال السينيس هو موان الكوسينيس، الوغ غادي نكتبوه فهو موان الكوسينيس دو تي. عندنا لي بورن ديالنا هما بي سور دو زيرو، الوغ غتولي عندنا دو غتولي عندنا هنا لي بورن ديالنا هما غتولي هنا دو عامل لي بي على جوج تولي بي على جوج فوا السينيس ديال بي على جوج هو ان، الوغ غتبقى غير بي على جوج ناقص عندنا زيرو فوا هادي، اي حاجة في زيرو هي زيرو، موان الوغ ناقص الكوس ديال بي على جوج، فهو عندنا الكوس ديال بي على جوج هو زيرو، الوغ غتبقى عندنا زيرو ناقص عندنا الكوس ديال زيرو فهو واحد، الوغ غتولي عندنا هنا تمشي دو مع دو غتبقى عندنا بي، وعندنا هنا ناقص غتولي زائد واحد. فهذا هو الحل ديال الانتيغرال ديال سي. فنشوفكم فيديو جديد ان شاء الله. قلت لكم نسيت واحد الحاجه بالنسبه للبريميتيف اوزيال، نسيت ما درت لكم واحد ديال الارك السينيس والارك طونجون ارك كوسينيس، فنديرهم لكم دابا باش تعرفوهم. الوغ شدو سيريوس. عندنا واحد اي بريم ضربناه في اكسبونسيال بويسونس هاديك اي، شناهي دالة شناهي البريميتيف ديالها، فهي اكسبونسيال ا بويسونس يو لي اكس بليس واحد كونستانت سي. بالنسبة للثانية فهي يو بريم فوا كوسينيس ديال هاديك يو لي اكس. شنا تعرفو حنا الكوسينيس شنو هو البريميتيف ديالو، فهو السينيس، الوغ كنكتبو سينيس ديال هاديك يو لي اكس بليس واحد كونستانت سي. بالنسبة للكوسينيس حتى هو كوسينيس شنو هو البريميتيف، هنا سينيس عفوا. بالنسبة للسينيس شنو هو البريميتيف ديال السينيس، فهو ناقص الكوسينيس ديال يو لي اكس بليس واحد كونستانت سي. بالنسبة للبريميتيف ديال يو بريم سور ان بليس يو او كاري دو اكس، شنو البريميتيف ديال هادي، هي ارك طونجون ديال يو لي اكس بليس واحد كونستانت سي. بالنسبة لواحد يو بريم على راسين دو ان موان يو او كاري ديال اكس، هنا بريميتيف ديال هادي شنو هو، هادو كتعتبرهم بريميتيف بوز ديال غير في الفيديو الاول نسيت ما درتهمش، فهو الارك سينيس دو يو لي اكس بليس واحد كونستانت سي. بالنسبة لهادي الموا يو بريم على راسين بحال هادي غير تنديرو موا راسين دو ان موا يو او كاري اكس دي دو اكس، فهي الارك هنا عفوا هنا الارك سي ماشي ارك كوسينوس دو اكس بليس واحد كونستانت سي. فهادو محتاجوش الامثله فرع باينين، قواعد باينين. فنشوفكم في فيديو جديد ان شاء الله، نحاول نكمل معكم الاناليز كامل. فالله يعاونكم.